بترقصي وبتطبخي؟ ايوه، عايزه اشوفها على التيك توك. هاتي احسن لقطه. خلاص دي هتيجي حلوه. بيقولوا جوزك ديوس عشان سايب مراته كده. ايه اللي انت كسبت كام من فيديوهات الفضايح دي يا ياسر؟ فضيحه ايه بس يا حاج؟ دي ما بتظهرش حاجه غلط والناس كلها بتحب عفويتها، وبعدين ده شغل وبيدخل لنا دخل محترم. روح يا بنتي اعملنا كوبايه شاي. حاضر يا عم. الشغل اللي تمنه عرضك اسمه دياثه، مش شغل. ربنا لما قال الرجال قوامون على النساء كان قصده انك تحميها، تسترها، تكون سور حواليها، مش تكون انت المخرج اللي بيعرضها للناس عشان يلم لايكات. يا بابا الدنيا اتغيرت، دي صناعه محتوى. الصناعه اللي قايمه على ان رجالتنا يصوروا حريمهم وهم بيتمرقعوا قدام غريب دي صناعه نقص. النبي صلى الله عليه وسلم قال 3 لا يدخلون الجنه منهم الديوث. الديوث هو اللي يقار في اهله الخبث وما يغارش. انت بتبيع خصوصيه بيتك عشان حفنه جنيهات؟ بس انا مش بطلع معاها عشان ما حدش يغلط فيا. يعني خايف على كرامتك؟ انت مش خايف على عرضها اهي تطلع هي السلعه وتستخبى انت ورا الكاميرا؟ الرجوله ان اللي يلم احترف عبايه مراتك تاكله بقلبك. انا كنت فاكر الموضوع بسيط، وين مش بسيط في الحياه. يوم القيامه هتتسال عن الامانه دي. الفيديو اللي انت فرحان بيه ده نسيئه جاريه بتلف الموبايلات وانت نايم. امسح القرف ده واستغفر ربك ورجع لبيتك ستر. نسيئه جاريه الراجل اللي بيعيش من انجات مراته بيفقد هيبته قدام نفسه قبل ما يفقدها قدام الناس. بيتك امانه مش اعلان، ومراتك جوهره مش محتوى. اللي بيعرض لحمه للناس عشان دولارات بكره الدولارات تخلص ويفضل هو رخيص في نظر الناس. نفسه الغيره هي نص الدين. اللي ما بيغيرش على اهل بيته محروم من ريحه الجنه. استر بيتك يستر الله عرضك.